الو الو. استاذ مهند تسمعني؟ يا مليون هلا ومرحبا، اسمعك حبيبي. اي حفظك رحم الله والديك، شلونك؟ انا طبعا اول مرة اشارك. يا عمري شرف لي والله. اي حفظك، وطبعا عسكري ولازم واجب. يا حبيبي انت الله يكون بعونك. وسمعت الموضوع اللي يعني اللي الانسان بسرعة يتغير، بس المرة التغيير من عندي انا صار. اها. يعني انا حبيت بنيه. اي. وكنت رايدها، الله يشهد، يعني كنت رايدها من كل قلبي يعني. حلو. البنية اللي انا رايدها وحسيت انه يعني اللي هذا قلبي يريدها. وتقدمت لها طبعا، وكل شيء صار اصولي. حلو. بس في الفترة الاخيرة يعني اهلها ما رضوا. يعني ورا ما وافقوا ورفضوا؟ اي يعني بالبداية ما وافقوا وما عندهم اي مشكلة. بعدين لا. شنو اللي صار بعدين؟ لا، خاطرتني امها للبنيه. اي. وقالت لي يعني ابوها ما قبل يعني صارت تغيرات، لان ابن عمها هو ما يريدها، وانا طبعا كذب هذا الموضوع ما صار، يعني ماكو ابن عمها. اي. بس كل المشكلة لان انا. لان انت عسكري. لان انا عسكري، لان هم يخافون على بنتهم يعني. ويخافون اذا بنتهم تتزوج انا يعني لا سامح الله استشهد او يصير شيء. فلهذا السبب رفض. وش سويت؟ والله بصراحة ما سويت شيء. يعني رضيت بالامر الواقع وقعدت وسكتت. ما بعد يعني ماكو تواصل بينك وبينها؟ لا ماكو اي تواصل يعني، لان هي امها اصلا منعتها. منك. وما خلتها تتواصل وياي. هاي يعني قاعد. البنت شنو كان موقفها؟ يعني البنية لا حول ولا قوة، شو تبي تسوي؟ يعني اذا امها ضاغطة عليها وتقول هاني اعرف مستقبلك وانا ادري انت يعني مصلحتك وين؟ ومصلحتك مو يا هذا. قبل ايش قد هذا الحكي؟ يعني والله ما صار له هواي، تقريبا شهر او. حاول مرة ثانية، حاول مرة ثانية. احاول بشنو؟ شو اريد اسوي استاذ مهند؟ حاول تتواصل ويا البنت اول شيء. زين تواصلت ويا البنية واهلها ما يرضون، انا يعني شلون؟ لا اكو وانت ليش يعني انت مسوي اكثر من نص اللي عليك؟ مو انا سويت اللي علي وردتها للبنيه وتقدمت لها، بعد شو اسوي؟ حاول بطريقة او باخرى تواصل ويا يعني احاول انه هي يعني مثلا هسه البنية تريد تنسان. اذا البنية تريد تنساك هذا بحث اخر. اذا انت متمسك بالبنيه هذا بحث اخر، انا اريد اعرف. تمسكت بالبنيه ورحت وقدمت لها من جديد وهم رفضوا، شو راح يكون موقفي؟ ذاك الوقت راح يكون فعلا ضميرك مرتاح وتقول انا سويت اللي عليه. هم محتاجين يشوفون تمسكك ببتهم. وانا اشوف يعني اذا كانت العائلة راضية بالبداية ليش رفضت؟ بغض النظر عن ما صار بالسابق خلينا نحاول من جديد. هاي نصيحتي لك، والله يوفقك يا رب وتكون حبيبتك زوجتك. اشكرك يا عمري، طبعا انا ممنون منك يا عمري، انا الممنون والله. يا مليون هلا ومرحبا، مليون هلا ومرحبا حبيبي.